دن ده ده. مساء الخير عليكم مصر الجديده. رجعنا شغل اهو. الله غالب. هفضل اشتغل لحد ما اموت، هفضل كده اهلكوا اهلكوا اهلكوا، اعمل لكم تسلخات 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 لما ان شاء الله التسلخات هتفتح من تحت لفوق. قولوا يا رب كامل. كده اكون ببقى ناقص في السوق احسن، انا فرحانه. هتبتدي تسلخات وكانها هتبقى اكزيما، مش عصبيه، اكزيما نفسيه بقى، نفسيه وعصبيه. احنا هنعمل اتحاد مع دكتور النفسيه والعصبيه، لان انا كل اللي بعملهم تقريبا مرضى نفسيين، فهنفتح جزء للمرضى النفسيين والعصبيين. يلا الله غالب. بسم الله الرحمن الرحيم. تصليح فيكسر. مش هنقول هي عامله فين، انا ما بحبش التشهير مهما كان عامله فين وعند مين والكوست اللي دفعاه، ماليش في تشهير. انا ليا في التصليح بس. بسم الله الرحمن الرحيم. بس يا ريتك تقولي برضه بره ده يا اختي يا الحمد لله الحمد لله كلنا بخير. بس يا نهار اسود. مساء الخير يا قمر. مساء الورد. فيكسر فوكس كده قوي، هاتي فوكس قوي، فوكس عشان الكلر بيبان ازاي. شايفين يا جماعه؟ بالرحمه الدم. حاضر حاضر يا نينا. يا حبيبتي. اوه يس اي نو. بس هنا كده شايفين يا جماعه؟ ايوه باين جدا ما شاء الله. انا وي ار فينيشد. طب الحمد لله. الكالر كان سو باد. اولا هي ستايل من مصر الجديده، يعني من سكان مصر الجديده، وهي بيبي، مش ربنا كرمها شبع بعد جوع جات، لا دي من زمان وهي في مصر الجديده. لما يتعمل لها الشغل ده ازاي؟ شايفين يا جماعه؟ باين جدا. شوف منوره الدنيا. ده نوركم لما بنقول نحن نختلف عن الاخرون خالص. ده حقيقي والله العظيم حقيقي. وانا محظوظه ان انا النهارده شرف ليا. وانت بنفسك اللي بتعمليه. اقسم بالله شرف ليا، اقسم بالله العلي وانا العظيم شرف كمان ليا. والله وانا كمان. لفظ يا باشا. ايه القمر ده؟ ربنا يسعدكم. قمر ايه ده؟ انا بقيت كرومبا. قاعد يقولوا عساة المشي عساة المشي، بقيت كرومبا. مفيش حاجه داخله فيا يا رجاله. ايه الطقم القمر ده؟ والله هو كان واسع. يلا يلا يا حبيبي. بسم الله. منوره مصر الجديده كلها بناسها وباهلها، ولاد الاصول اللي متربين على تبليد ابوهم. نو ذاتس ات. Give me my ring and rings. طبعا المدام فاتحه ما ينفعش ليها لا جراي ولا البني الغامق، دي حاجه بيرمننت لازم تبقى لايقه في ماتشنج وميكسر كده ما بين الملامح وما بين الدرونك. ايه اللي كان معمول الله اعلم، تقريبا كان صلصه ولا ايه في القميص. انا متابعاكي من سوريا وبحب اتفرج عليكي قوي. ده شرف ليا يا ست البنات. تسلم ايدك بجد. كلكم تقبشني، كل البنات سوري تقبشني. حبيبتي القمر. ربنا يسعدكم يا رب. انا متابعه كل اللايفات بتاعتك وبتمنى ان انتي اللي تعملي لي. تتمني ايه؟ انا تحت امركم اهو والله. منوره مصر الجديده كلها. نور وجودكم في حياتي. حبيبتي انا جيت عملت عندكم من شهر وحقيقي مش محتاجه اي اعاده، بس انا هاجي عشان اشوفك. يا حبيبتي شرف ليا والله، شرف ليا. محدش تحرش بيكي، محدش هانك. معرفش موضوع التحرش. ربنا يخليكي لينا وتفضلي مدلعانا دايما. والله انا اللي متدلعه بحبكم. اللي بيدور على الماده ومستني الماده باع نفسه مهما كان الكوست ايه. يا جماعه اسمعوها مني انا كده لله والله العظيم. حط الفلوس تحت رجلك هتعليك. كلنا بنسعى لرزق ربنا، وربنا ما بيسيبش حد. حطها فوق راسك هتوطيك، حطها تحت رجلك هتعليك. نصيحه لوجه الله. انا نفسي اشوفك. تعالى قميص 3 جنيه الا ربع عند رايفر ده. عاجبني قوي أيوة، بصراحه. أنت رايفر. والله 3 جنيه الا ربع. حبيبتي اشتقنا لك كتير. نعم. نعم. احنا بنحبك. والله وانا كمان بحبكم جدا.
هو أنا وانا بحبها جدا، انا متابعاها من قبل ما يعني من قبل ما اقرر ايه، وانا متابعاها. والله العظيم شرف ليا اقسم بالله. بحب قوي اسمع منها كلمه مساء الخير. يا ريت تيجي دمياط. بصوا ادعي ربنا يشفي يوسف وهتلاقوني عم فين ابن سينا، اقسم بالله ما هسيب محافظه لما اجي. قولي لنا ايه سر شياكتك؟ فين الشياكه؟ انا بقول لكم مفيش حاجه داخله فيا كل شياكه. ربنا يخليهولك يا رب ان شاء الله ان شاء الله وما يحرمك منه ابدا يا رب يا رب ويشفيهولك. يا رب يا رب يا رب امين يا رب. باين الديفرنس يا نور؟ يا روحي. هات لي سن واحد يا باشا ممكن نستنى ثلاثه. شايفين يا جماعه اهو؟ هنا مفيش حتى بيان انها كانت عامله. فين الواحد؟ لا دي عشان واحد. لا دي الثلاثه. انا اللي حطاها. تعال فين التيشو؟ منوره الدنيا كبيره. لحد العيال. تسلم ايدك. تسلموا وتعيشوا يا رب. شفتوا التصليح ازاي يا جماعه اهو؟ الموضوع في منتهى البساطه. المهم يبقى الجهاز بارد، الحبر اورجانيك لان شغاله على سكار مش باين، الدرجه تبقى في ماتشنج ما بين ملامح المدام او الانسه اللي شغاله معاها وما بين الشغل اللي انت بتعمليه. انا حقيقي مبسوطه جدا من التعامل معاكي. انا جيتلك من شهرين وانتي اللي عملتي لي بنفسك وحتى ما غليتيش عليا في الفلوس. قلتها لكم تاني، حطوا الفلوس تحت رجلكم هتعليكم، ما تحطوهاش فوق راسكم هيبقى لكم تمن. بيبقى احساس وحش قوي لو البني ادم ليه تمن. ربنا يحفظك من كل شر. اللهم امين يا رب. تعالى هو هيموت وانت معايا على اللايف. تعالى يا حبيبي. اسمك ايه؟ اسمه مروان وبقاله يومين بيسال عليا. حلو كده؟ امسك. ايه يا قلبي امسك. تعالى يا قلبي. الاولاد بص. اديله حاجه امسكها عشان يشتغل معاك. اديله امسك التيشو. ناولني التيشو على طول. اول ما اقول لك هات التيشو تناولوني اوكي؟ اوعى تنسى. شكرا. موجوده بكره فين يا قمر؟ على الله حكايتنا الله اعلم. انا بسيبها على الله. انا كده كده بلف كل الفروع يا جماعه. عاوزين نشوفك في اركاديا. كنت موجوده امبارح لحد الفجر. ايه القمر ده؟ ربنا يسعدكم ويخليكم ليا. باين يا نور؟ ما شاء الله. تسلم ايديكي. استنوا تعيشوا. خلصنا الفيرست اي بلو وادي الديفرنس يا جماعه اهو. بيتعمل الشكل العشوائي ده القصير والطويل ها؟ ما بيتعملش اكنه متخطط بمسطره. بلاقيهم شوك كده مش فاهمه ايه وضع اعرابهم. لا انا هاخد منه هو. شوك انا مش فاهمه ايه وضع اعرابها. يلا حبيبتي يا ايمي تسلم ايدك. تسلموا وتعيشوا يا رب من كل شر. عاوزين نشوفك على قريب. على قريب او على بعيد. انت بقى عامل اللي زي مش انا. ايوه حبيبي. هو ايه الجمال ده؟ ربنا يسعدكم ويخليكم ليا. عليكم اللي حلوه وزي القمر. مساء الخير عليكي يا بطه. يا كتير يا كتير. هي البطه بتاعت كل مره. الحمد لله. كلمة عساك بقى عشان كانت خانقاني الصراحه. قعدت اضرب في بروتين انا مش عارفه فين عصايه المقشه حضرتك. لا كنت رفيعه. لا بس مش عصايه مقشه يعني اكيد. انت صح قوي. يا لهوي يا حبيبي. تسلموا لي يا رب. يا لهوي. مروان اول ما جيت قال لي طن تاني. قلت له ايه؟ قال لي مش ده مكتب حضرتك؟ قلت له اه. قال لي اوفا بيغر عليه. قلت له انت بتقول لي؟ قال لي بفتن عليه. قلت له اسمع ما يقول يعني. اديله التيشو تاني عشان اخدهم من هنا الاثنين.
شفتي الزقرت فين؟ ما هنعمل ايه عشان تبان. حبيبتي ايه القمر ده؟ الله يسعدكم يا رب يخليكم كل يا رب. منوره الدنيا كلها. بحبكم وحياة ربنا مش بحاجة تانية. نفسي تفتحي فرع في السويس. والله أنا كمان أقسم بالله. هتنورينا دمياط امتى؟ جمعوني بنات وهتلاقوني جيت لكم زي الباشا. أمي كانت سبحان الله عليها فتحت. انا بحبك قوي وبتمنى اعيش معاكي او اشوفك كل يوم. شرف ليا والله والله العظيم شرف ليا يا بنات. اقعدي طالعه كانها شرف بجد. نفسي يا قلبي تقعدي كده. معلش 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 قدر الله ما شاء الله. ايه الشياكه دي؟ ربنا يخليكوا ليا يا رب. انتي ربنا بيحبك عشان كده كلنا بنحبك. كرم من ربنا ده رضا مني الحمد لله. انت خلقتني انت وامك. قالوا يومين ثلاثه بيجوا خلقوني يا ابني. خلاص يا حبيبي شكرا. ماشي يا حبيبي. عايز ايه؟ طبعا شايفين يا ساحه دمها ازاي ها؟ الاشاعات الاشاعات الغريبه. نسيح في دمي وبيغمى عليا ويجيبوا لي عصير فين؟ انا ما بجيبش عصير لحد على فكره انا بخيله. حبيبتي يا ايمي منوره اللايف. ربنا يخليكوا ليا منوره بوجودكم انتوا معايا. انا من غيركم ولا حاجه. حبيبتي انا نفسي اجي وانتي اللي تعملي لي. ب 3 جنيه وربع ما تزوقيني يا ماما. كريم تعالي. هتنورينا البحر الاحمر امتى؟ انا اخري السويس يعني ده اخري. احنا عايزين نعمل الراوندايه دي هنا. عايزينك في اسكندريه تاني. انا لسه جايه ده انا بقالي اسبوع ولا 10 ايام. هم صدقوا. بس انا لا رايحه عشان عيد ميلاد اندرويد. هتقولي رايحين. مش لسه. هعمله هناك. مالك يا غالي؟ بصي جبت ايه يا قلب؟ ايه يا اوفا؟ الباشا سلمك تسليم اهالي، انت بتقعد على مكتبي ليه؟ يا جاز. كل ده عشان كنت قاعد على المكتب بس. يا باشا. ده ساب المناديل لصاحبه وراح يندهله. ايه يا استاذ اوف؟ ايوه؟ كنت كرشوني. كنت ايه اللجلجه دي؟ بيقول لك كنت كرشوني. تسليم اهالي، تعرف ده قدام اليابا يتصدق عنك؟ ايه بقى؟ عشان بنتكلم بالفطره. بالفطره وانا هعمل لك دلوقتي فطيره مش فطره. لا ما انت حضرتك كنت كرشوني. ما انت حضرتك ايه وليلك ايه على دماغك؟ بالشوكولاته اهو هيعملوا فطيره بالشوكولاته. هات بوسه من هات بوسه. لا بصه ثانيه يبقى انت كده هتمشيني خالص. خد زي ما ربنا يخليهم. ربنا يخليكي يا قلبي ايمي. يا لهوي ياني يا لهوي ياني. معترف؟ ما شاء الله. لا انت مش شرير. مين قال لك انك شرير؟ مفيش طفل شرير ابدا. انا دايما انا اللي بقول شكله عشان والله مش عامل فين انت؟ ده حقيقي؟ انا اللي بروح في المحلات. الولد على الكرسي يحط رجلي عليه. لا يقعد. كان عندي. We are finished. That's result. What do you think? ما شاء الله. تسلم ايديكي. لا ما ينفعش يلفها. باين؟ طبعا انتوا شايفين ساحب دمها. يا عيني يا عيني يا عيني. عايزين محاليل. تسلم ايديكي يا حبيبتي. تسلموا وتعيشوا. بعشقكم في الله.